ترأس الملك محمد السادس اليوم بالقصر الملكي بالرباط حفل تقديم نموذج سيارة أول مصنع مغربي، والنموذج الأولي لمركبة تعمل بالهيدروجين قام بتطويرها مغربي، وهما مشروعان مبتكران من شأنهما تعزيز علامة صنع في المغرب وتدعيم مكانة المملكة كمنصة تنافسية لإنتاج السيارات. ويؤكد تقديم سيارة شركة نيو موتورز، وهي شركة برؤوس أموال مغربية، والنموذج الأولي لمركبة الهيدروجين لشركة ديناميكس الذي أطلق عليه اسم مركبة الهيدروجين النفعية، إرادة الملك محمد السادس تشجيع المبادرات المقاولاتية الوطنية الرائدة والقدرات الإبداعية والنهوض بها، سيما لدى الشباب المغربي التي يجسدها هذان المشروعان. وتنسجم هاتان المبادرتان الصناعيتان تمام الانسجام مع التعليمات الملكية الرامية إلى توجيه القطاع الخاص نحو الاستثمار المنتج، سيما في القطاعات المتطورة والمستقبلية، وتحفيزا بثاق جيل جديد من المقاولات في المملكة. كما يكرس هذان المشروعان الرؤية المستنيرة للملك بخصوص التنمية المستدامة وتعزيز الطاقات المتجددة، خصوصا في قطاع الهيدروجين الأخضر الواعد. أثر ذلك وشح العائل المغربي كلا من نسيم بالخياط المؤسس المدير لشركة نيو موتورز، وفوزي نجاح المؤسس المدير لشركة نامكس، بوسام الكفاءة الفكرية من درجة قائد.